ذلك اليوم الحق ومن شاء فإلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا والنازعات غرقا والناشطات نشطا فالسابقات سبقا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة ووجوه يومئذ ناطقة أصواتها خاشعة يقولون إنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرج قالوا تلك